وكنا جالسين نسولف. ف فانا انه قلت له شغلي، قلت له شيء فقال لي سم. قلت له نعم. قال لي سم. هو سم بانه يعني سم معناتها سم، انا هيك بفهمها يعني. ف... فبعدين لما وضح لي هو قال لي هذه معناها سمعا وطاعة، يعني او انه يعني انت اطلب ونحن بننفذ. هلا والله، حياكم، تفضلوا. هذه سكاي باي ذا واي، اختفت هلا بتخاف. تعال تفضل. اسمي أحمد العبد المحسن رصيص. أنا مولود لأب سعودي ولأم لبنانية. ما قد جيت على السعودية إلا من 3 سنوات. موضوع أنه وجود سعودي ببيروت، ما في كتير بتسمع عن مثلا سعودي انه ولد ببيروت وربي ببيروت وعاش يعني انا كنت عايش ما مش كسعودي في بيروت، كنت عايش كلبناني في بيروت. بس طبعا في كانت لحظات كان يبين الفرق، يعني كان انه يبين بعض الامور مش شكلا ولا باللهجة. لكن مثلا لما اذكر اسمي بتذكر كان باول يوم من كل عام دراسي. هيدي ماشي يعني رهيبة. بأول يوم من كل عام دراسي بيطلبوا طبعا من التلاميذ انه هن يعرفوا عن نفسهم، ايش اسمكم وايش انه يقولوا قدام الصف. فانا لما يوجهوا لي هذا السؤال انه اقول اسمي انا احمد رصيص، فطلعوني كده. هلا طبعا لما اقول انه انا سعودي، انه لا كيف انت سعودي ما بتحكي انه مثلنا لبناني؟ قال لهم ايه بس انا ماني لبناني، انا سعودي. وين مكاني؟ يعني هذا كان نوع من احد الاسئله اللي انا كنت اسالها على طول، انه انا وين مكاني بالضبط؟ هل انا مكاني في بيروت؟ ما كنت اشعر انه جيت من 3 سنين. بتذكر كان اول عيد وطني لإلي، جلست في البيت وحاطط علم المملكه وعم بسمع عاش سلمان وعم باكل ساندويتش وعم فكر انه هذا مكاني، بغض النظر عن هذا المكان شو هو وشو فيه ومين اهله ومين ناسه وشو عاداتهم وشو تقاليدهم اللي هني انا منهم. بس بالاخر هيدا مكاني هونيك. تكون جزء من كل شيء من هيدي البيوت الموجودة، من قصص الناس اللي موجودة بقلبها، تتعرف أكثر، تعرف أكثر، تتكلم مع ناس أكثر. كثير في بساس في بيروت. الثوب كان بالنسبة لي شوي مختلف، كونه كانت أول مرة ألبس يعني قماش بس هو كله قطعة واحدة. يعني مثلا أول مرة بتذكر دست على طرف الثوب بالغلط. فكان مثلا هيدي شغلة شوي مزعجة. عملية التنقل بداية كانت نوعا ما صعبة يعني كفشخة مثلا، بس بعدين اعتدت على الأمر وصار بالعكس، صار بالنسبة لي مريح نوعا ما. فزي ما انت شايف النتيجة تطلع كذا. بالمبدأ هذه من أحد أسهل المرات اللي بس فيها شماغ والعقاد. ما فهمت إيش التشخيصات بالضبط. أي لا، قد جربت يعني قد جربت بكثير نوعا ما يعني بوزيشنز أو مواقع للشماغ. فبس أحس إنه هذا أفضل شيء بالعادة، لكن نقدر نشوف الحين كيف مثلا ما بعرف اللي هو على الحر مثلا أو على المشي بحطه بهذا الشكل. مثلا بمواقف تانية بيكون زي كده اتوقع. فهيدي مثلا وحدة. على فكرة ناصر القصبي انا قد على طول انه كنت اتفرج على برامجه، لانه كان ودي اني اكثر اتعلم اللهجة السعودية اكثر، تحديدا النجدية. فالسرحان والقصبي كانوا كلاسيكس بالنسبة لي. حاولت اني اتعلم منهم بس زي ما انتم شايفين يعني ما كتير نجح الموضوع.
لكن على امل ما هو شيء جديد يعني. ايش اسمه عدنان؟ طاش مطاش في دور عدنان. اوكي. الله يسلمك ويطول في عمرك. الحنا يصير عندنا راتب لك انت مشاري 1000 ريال في الشهر. اي والله وجه. وفوق ال 1000 ريال كل واحد منكم تركض مثل الغزاله. ودي اسالك سؤال يا حبيبي. اقول لك شغله. خلنا اخلص كلامي وبعدين اسال انت وجهك اللي تجي جهز الصقعه. اتوقع هذا اللي الناس تفكر، او اللي احد لما مثلا يشوف اليوم احمد مثلا جاء من لبنان الى السعوديه وقاعد اتعرف على ثقافه بلدي، فانه هل انا قاعد اتقمص دور ما هو دوري؟ هل انا مثلا قاعد احاول اني انا اقلد اللهجه السعوديه او اشياء زي كده؟ فبالنسبه لي انا فخور بكون لهجتي او ثقافتي او الخلفيه اللي عندي دمج ما بين اللبناني والسعودي. ما بخفي ابدا، ولا بحاول اني اتقمص اي دور ما هو دوري، ولا بحاول اني يمكن سوي ادوار علشان مبين انه انا بدور معين. لا خلص، انا هيك امام الجميع. هيدا انا، هيدي شخصيتي افتخر فيها. حنا جنود المملكة أسود وسط المعركة، بسموه شيلة. الخيل من خيالها، هلا البقى وهلا الصفة باللي حاضر. فيعني ماشي ما بخبرك، هاي الغنية سوت مفعول مظبوط. أتابع كرة؟ الحقيقة لا، بس طبعا بعرف انه في الفرق السعودية، في فريق الهلال وفي النصر. حتى في كثير ناس بيشبهوني بلاعب كانوا يوقفوني بالشارع، يعني هذه موقف فعلا صار. اللي بالله عفوا اقول له طيب سم شو الموضوع؟ اللي انت حسين عبد الغني، اللي انت شبه حسين عبد الغني كثير. قلت له مين حسين عبد الغني؟ اللي لاعب في النصر. فبعدين سويت سيرش وعرفت اكثر عن الموضوع، لكن مو مرة اتابع. بس احنا في النوع من يعني في العائلة حسب ما بسمع في توجه هلالي نوعا ما. الازرق. خنبلة علوم والمرجلة. هذا علوم للرجل، للشو هذا الضب. صب القهوة يا ولد، قد قالوا لي هي. ايوه هذه يبغى زيادة يعني، يسوي كذا بالفنجال علشان اعطيكي يعني الفنجال. اوكي لازم نص يعني هاي. طب وشو معنات لما انا اعطيكي باليسار؟ قلة ادب. مرة كنت براجع في جهاز حكومي، فقال لي، طبعا انا لابس شماغ قالوا هيك، فهو الشخص توقع اني انا اوريدي انه سعودي 100%. فقال لي ارحب يا ولد. طلعت انا في هيك، انا هنا كان ميكس فيلينج انه شو عم بيقول لي ولد بلبنان؟ ولد يعني انه انت طفل صغير يعني هيك مثل، عرفت كيف؟ يعني ما أنا شي منيح. بعدين طلعت كده قلت له ايش قصدك يعني ولد؟ فقال لي لا نحن هيدي طريقة بالكلام عند البدو، نحن بدو، فعمل لك ارحب يا ولد يعني تفضل شرف، قول شو عندك شو بدك، بالعكس يعني شيء جيد. نعم. هذا وشو؟ مندي؟ مندي. هذا قرصان. هذا ايش؟ مرقوق. اوكي هذا المرقوق. طيب وهذا ايش؟ حميس. حلو. بسم الله. على هيك نحصرها بالزاوية ناجحة. طيب سؤال تقني، مع شو حناكلوا الجريش؟ الجريش بالخبز. طب بقدر اخذ خبزي؟
ترى خطأ معك. خلص ما بقى اكله بحياتي. اخواتي اذا عم يتفرجوا علي اخواتي شوفوا شو عم بيصير بسبب انه ما بعرف شو الاكل بالملعقه. اكيد كيف بدي اوثق فيك هلا ما بقى. انا حباكل مع الرز. العيد الماضي كان أول تجمع عائلي بالعيد بحضره أنا بحياتي. يعني ما قد شفت ببيروت هيك. ببيروت العيد تتجمع العائلة بس كم عدد أفراد العائلة؟ يمكن 20 30 هذا ماكسيموم يعني. لا هون كان في فوق 200 شخص. هيدي كمان لأول مرة إني بقوم بدي أسلم على 200 شخص، يعني يمروا علي وقوم لازم إني من التقاليد إني أسلم عليهم. فسلمت عليهم وتقهويت، ولأول مرة باكل ذبيحة الساعة 8 الصبح. فهيدي ما قد صارت يعني، بس كمان كانت تجربة حلوة. ذبيحة مع قرصان. يعني كان في عندي أحد الأصدقاء هو موظف هنا، فقال لي أحمد أنا أول ما جيت، هو لبناني، قال لي أنا أول ما جيت السعودية شعرت إنه تاني نهار خلاص بغادر، لأني ما قدرت إني أتعود. خلص يعني كأنه سمكة خارج المياه. قال لي كل شيء إنه مختلف، بس بالنسبة لإلي لا. بالنسبة لإلي كنت أنا حاطط براسي إنه شو ما كانت ثقافة هذا البلد فهي بالآخر ثقافة بلدي، وأنا أعتز فيها، بحاجة إني أتعرف عليها. يمكن بياخد الموضوع شوية وقت، لكن بالآخر رح أتعرف عليها ورح نصير أصحاب يعني مع بعض. ما بعتقد اليوم بيومنا الحالي اللي نحن متواجدين فيه إنه المهم مثلا أنا شو دمي، هل دمي سعودي أو دمي غير سعودي؟ لا. اليوم في عنا بلد، في عنا أرض، في عنا وطن، في عنا ثقافة. من يعمل خيرا لهذا البلد فليستحق أنه يكون ابن هذا البلد، بغض النظر عن شو ثقافته أو شو هو يمكن الدم اللي بيجري بعروقه. فأنا محظوظ الحمد لله أنه يمكن يعني أجدادي من هون، بس أنا مررت بظروف فيها الكثير والكثير من التحديات، فيها جوانب كبيرة جدا أعطتني نظرة تحديدا عن هذا الموضوع. ما أحب أني أعرف عن نفسي أو أحد يعرف عن نفسه أمامي أنه أنا فلان، وكأنه هذا هو فضلا له أو هو أخذ له دور كان باختياره. لا، كجنسية لا. اليوم من يفعل خيرا، من يقوم بدوره فليكن مواطن.